السلام عليكم. طلبتوا مني التتمه ديال صفحه 71. اذا بقينا في j'approfondis exercice 21. Déterminer dans chaque des cas tous les entiers relatifs x qui vérifient l'encadrement. غادي نحددوا جميع الاعداد النسبيه اللي كتحقق لنا هذا التاثير هذا. قلنا هنايا x اصغر من 3، هنايا أصغر من أو يساوي. إذا دابا غادي نستعين بالمستقيم مدرج. إكس محصورة ما بين 1 و 3، إذا 1 و 3. إذا هنايا إذا شنو غادي ناخدو؟ حيت قالوا لنا واحد كاينه هنايا أصغر من أو تساوي، يعني أصغر من أو تساوي، ناخدو الواحد. إذا واحد، وغادي ناخدو الجوج. 3 لا، لأن إكس أصغر من 3، إذا 3 ما غاديش ناخدوها. بالنسبة لبي، إكس محصورة ما بين ناقص 4 و 5.1. دونك هنايا ناقص 4 هي، و 5.1 غادي تجي هكا. إذن هاد تو لي نومبر هادو كاملين غادي يكونوا إذا غادي تكون داخله ناقص 4. إذن عندنا ناقص 4، ناقص 3، ناقص 2، ناقص 1، 0، 1، 2، 3، 4، 5 حتى لحد 5. إذن هادو هما لي نومبر، تو لي نومبر غولاتيف اللي كيحقق لنا هاد لونكادرومون. إكس محصورة ما بين ناقص 2.5 و 2.5 هنا أصغر من أو تساوي. إذا غادي نمشيو نشوفوا ناقص 2.5 هنايا، و 2.5 زائد 2.5 تكون ما بين 2 و 3. إذا هاد الأرقام كاملين ناقص 2، ناقص 1، 0، 1، 2. يعني إكس يقدر يكون ناقص 2، يقدر يكون ناقص 1، يقدر يكون 0، يقدر يكون 1، يقدر يكون 2. بالنسبة لدي ناقص 3.1 غادي تجينا 3.1 و 0. دونك هذه كاملة. إذا غادي تكون عندنا هي ناقص 3، ناقص 2، ناقص 1، 0. Exercice 21. Donc recopier la figure puis déterminer les abscisses respectives des points A, B, C, D et E. Donc غادي نعاودو ننشئو هاد لا فيغور ونوضعو هاد البوين لي زابسيس ديالهم، نشوفو شحال لي زابسيس ديالهم، الافاصيل ديالهم. دونك هنايا عندي اي كتساوي 1، يعني هنايا خصنا نعرفو شحال من او ل اي. دونك هنايا عندنا 1، 2، عندنا 1، 2، 3، 4، 5. دونك 5 ديال الوحدات تدريجات، 5 ديال التدريجات. اذا نديرو 1 غنقسموها على 5 باش نعرفو شحال. 1 غنقسموها على 5 باش نعرفو كل تدريجه شحال فيها. عندنا هي 0.2، يعني هنايا
صفر، 0.2، 0.4، 0.6، 0.8، 1. إذا هنايا قلنا 0.0، 0.2، 0.4، 0.6، 0.8. إذا ب 0.8. 1 غتكون هنايا أو 1.2. هنا صفر، هنا شنو غتكون؟ ناقص 0.2. هنايا ناقص 0.4، ناقص 0.6، ناقص 0.8. هنا غتكون ناقص 1، وهنا غتكون ناقص 1.2. سؤال تاني، déterminer les points dont les abscisses sont opposées. غادي نشوفوا النقاط اللي في الاباصيل ديالها اعداد تكون متقابله. عندنا 1.2 وناقص 1.2، وعندنا عندنا 1 وناقص 1. دونك لي بوين عندنا او و دي متقابلين، هنايا 1.2 هنا ناقص 1.2، وعندنا اي 1 و سي ناقص 1. سؤال ثالث، déterminer les points de la figure dont les abscisses sont des entiers relatifs. نحددوا لي زونتي هما الاعداد الصحيحه. يعني شنو عندنا اي او و سي. اي 1 او 0 و سي ناقص 1. دونك هادو ما فيهمش اعداد، ما فيهمش الفاصله، دي زونتي relatifs. Ranger dans l'ordre croissant les abscisses des points de la figure. يعني غادي نرتبو من الأصغر إلى الأكبر. إذا حنا غنبداو من الصغيرة، ناقص 1.2، ناقص 1.2، أصغر من ناقص 1، أصغر من ناقص 0.2، أصغر من 0، أصغر من 0.8، أصغر من 1، أصغر من 1.2. دونك هنايا pour chaque ligne colorier les cases qui contiennent des nombres qui peuvent remplacer la lettre de la même ligne. يعني غادي pour chaque ligne غادي نلونو الخانه اللي كتمكن لنا اننا نعوضوا هاد لا لتر هادي بهاد النمبر. يعني عندنا هنايا ا محصوره ما بين ناقص 4 وناقص 2، اذا تقدر تكون اما ناقص 3، تقدر تكون ناقص 3 او ناقص 3.5. بالنسبه لب ناقص 3 و 1، هنا راه عندنا هنايا أصغر من أو تساوي، تقدر تكون 2 وتقدر تكون ناقص 2.1. سي محصورة ما بين ناقص 2 و 2، هنايا أصغر من أو تساوي، دونك تقدر تكون ناقص 2. يعني سي تكون ما بين ناقص 2، لأن هنايا ناقص 2 غتكون داخلة لأن أصغر من أو يساوي. وعندنا ناقص 1 و 2 وناقص 1.5. Exercice 23. Déterminer le nombre relatif A et B qui vérifie simultanément les trois conditions suivantes. Donc غادي نحددو les nombres relatifs A و B اللي كيحقق لنا هاد لي 3 كونديسيون، هاد لي 3 ديال الشروط، هاد 3 شروط، ان B تكون اصغر من A، وان لا ديستونس دو A يعني المسافه عن الصفر دو A à 0 هي 2، و B est un entier naturel، ويكون B عدد ما فيش الفاصله. الاول ان B صغر من الشرط الاول ان B صغر من الصفر، ولا ديستونس à 0 لا ديستونس دو A يعني A0 هي 2، يعني ان A لا ديستونس ديالها A0 كتساوي لنا 2، يعني غتكون هنا او تقدر تكون حتى
تناقص جوج. وبالنسبة لبي، بي أصغر من صفر، بي أصغر من صفر، و بي est un entier. لا، بي هنايا أصغر من أ، بي أصغر من أ، يعني بي غيكون صغر من أ. إلا كانت هنا أ، يعني دابا أ كتساوي جوج، بي خصها تكون صغر من جوج، يعني بي غتكون واحد. لأن هادو هما لي كونديسيون، أن لا ديستونس دو أ زيرو هي دو، دونك أ غتكون كتساوي لنا اثنان، و بي قالولنا أصغر من أ، يعني بي خصها تكون صغر من أ، و بي إيت أن نونتي ناتوريل، يكون أن نونتي ناتوريل يكون عدد صحيح، دونك غيكون هو واحد. exercice 24 on utilise le nombre ناقص 3.47 ناقص 3.31 ناقص 3.3 وناقص 3.5 ونديرو الرونجمون الترتيب، يعني من الصغير للكبير. هنا هاد ناقص 3.5 كاينه معاودينها هنايا، اذا غادي نديرو ترتيب ناقص 3.47 غتكون اصغر من 3.5، غتكون اصغر من ناقص 3.31 ناقص 3.31 أصغر من ناقص 3.3 أصغر من ناقص 3. هنا ما ناقص شي رقم هما ما دايرينوش يمكن. Exercice 25. Représenter sur une droite graduée d'origine O le point A كتساوي لنا ناقص 4.5. غادي نمثلوها في مستقيم مدرج اللي الاصل ديالو هو O. غنمثلو لو بوين A اللي كتساوي لنا ناقص 4.5. Placer les deux points B et C sachant que le point B علما ان هاد le point B appartient تنتمي à la demi-droite OA et tel que OB est égal à OC est égal 9. عندنا أ ناقص 4.5، إذا غادي نحطوها هنايا. ها ناقص 4 غادي تجي ما بين ناقص 4 وناقص 5 الوسط ديالهم، تدريجة وحدة فيها سنتيم. إذا غادي ندير هنايا لو بوين أ. بي كتنتمي النصف المستقيم او ا، دارها نصف مستقيم، يعني بي كتنتمي النصف المستقيم او ا، بحيث ان او بي كتساوي 9، حيت المسافه ميمكنش تكون سالبه. دونك او بي يعني ها نصف مستقيم كيبدا من هنا او حتى لبي، هذا هو او بي. او سي كتساوي حتى هي 9، يعني هذه هي او سي غادي تجي هنا، حيت قالوا لنا كتنتمي للنصف المستقيم او ا، حيث ان او بي غتكون كتساوي 9. هذه هي او، هذه هي بي، و تا او سي 9. غادي نحبسو هنايا. الحصه الجايه ان شاء الله نكملوا تتمه التمارين.